العلاقة اني ما نخليش حد ينقص لي من احترامي، من ذاتي او من ثقتي بنفسي. يعني كلامه اللي يقوله لي ما نصدقوش، ديما نعزز، انا نخدم على نفسي. هذاك هو، ارفع الوعي. ارفع الوعي نتاعك انك ما تصدقش العيوب اللي كريم، خليك. خلينا ناخذ التليفون comme base. l'auditrice اللي كلمتنا قبيلة on dirait ماهيش فاهمه. خلينا نفسروا لها منطلق simple و basique على الاخر. العبد ال pervers narcissique، c'est un être humain، انسان عنده احاسيس، et donc par définition راهو يحس. حطوا هكا. يحس les émotions، اما ما يعبرهمش. donc ال victime وقتاش تولي victime؟ وقت اللي تحط في position روحها تقول ما هو يحس، يلزمو يفهم. or هو ما يتعداش l'étape نتاع الفهم، يحس اما ما يبروسيسيش l'information نتاع l'émotion باش يقول راني انا تو باش نفهم، باش ناخذ بعين الاعتبار. وقتها توحل ال victime، خاطر قاعدة تستنى في فهم و comportement جاي ماك الفهم هذاك. وتحاول باش donc تعاملوا ك être humain، tu le dégrades pas، tu le critiques pas، tu te rabaisses pas، mais n'essaie pas انك تخرج بفهم نتاع راهو فهم les émotions نتاعي، راهو حس بيهم وفهمهم. حس بيهم، انا نقول لك حس بيهم، اما فهمهم حاجة اخرى. dès que توحل انت في الفهم وتستنى في رد فعل وافعال جاي من الفهم، راك tu te mets en position de victime. Donc déjà commence par sortir du spot de la victime et ne cherche pas انك تفهم. Contente-toi. واحد من الحلول، قل قال انا ما نفهمش، كيفاش نعمل؟ في بقعة ما تحاول تمانجي العبد، مانجي situation، وحتى هو كي تحكي معاه هزوا les situations، يقول لك انا باهي، يقولوا انسى انا وانسى انت، اش قدامنا تو؟ شنو يلزمنا نعملوا؟ اش عندنا تو؟ فهمني؟ واحكي على ال situation. هو باش يبدا يسنتر على روحه، les projecteurs، انا وانا وانا، ولا باش يبدا il te rabaisse، une façon inversée de dire انا انا. اذا انت حطيته، كلوزيتو في بلاصة وما عادش ينجم يخرج منها. Donc هو باش يرجع يولي. donc قول له there is no box، لا ثم لا انا لا انت، مانيش important في l'équation، فهمني؟ l'important c'est situation. هيا قدامنا le fait تو، شنو باش نعملوا؟ هاي وترجعوا ديما لل situation. ديما ثم situation باش تلقى روحك تتعامل مع عبد، ثم situation. فما مشكلة déjà، فما problème déjà، تخدموا خدمة باش تتعاملوا في مؤسسه. donc situation شنو؟ واش عندنا des options؟ وين باش نمشي؟ وهاي نخدموا مع بعضنا، مثال نشاركوا معاك. يعني كان يقولوا لي ما تحكيش عليا انا، نحكيو على على روحه ولا يحكي عليه هو. en fait في الحلول محمد، اعطينا. juste في الحلول خاطر.